بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا شباب هاي التور كلها صار شوفونها. كلها صار تو تصعد على السكيبة. اخوان كم تاهي وحدة سموها من عدي. شوي تور شوي تور هاي تور. هاي تور هاي تور شوفونها. هاي اخواني تور هسه دم الصغير ما يطلع. هاي تور هسه نصيد كلها صيد. هاي تور هاي تور كلها صيد صيدينها. اي والله اشوفكم اياها. ذاك هو الحمر صيده وذاك هو الحمر. هذين الاثنين هاي أربعة صيدين. هاي وحدة 5 2 3 4 5 6. اي 6 صايدين. اي صايدين 6. هون هذول صايدين. هاي زاد صايدين. يعني 3 تور 5 6. اخوان ادك كم شغلة خذوها من عندي نصيحة. هسه الصغير ما يصير. ليش ما يصير؟ امراض كلها امراض. ايش امراض؟ هذا هاي بس املاح جبوه. بس املاح لان الصغير مثل ما غدي يعوض الاملاح، يعوض عن شرب المي. هذا الاملاح ايه شوفونها املاح. هاي الصغير شوي تور. هاي التور خير من الله. عندنا في البيتين تار. هاي التور واو اغشي فد 19 يوم 20 يوم بالشهر دوشروها. بس انا والله ما توقعنيش نطلعها. ما يصير انا بالصيف تمز ما يصير. الجو حار يكتب والصيد وهاي ما يصير. السيهات عايفينهن كلها امراض وكلها انعكاسات وكلها امراض. شوفوها امراض كلها مخنجرة ما يصير. بس تجيبها بس جيبوا لها املاح. هاي املاح جيبوا لها املاح. بس املاح تشرب. بس املاح عوضوها. بس من الاملاح عوضوها. حتى هسه الصغير ليش ما يصير؟ يعني جو حار البيض يخنق. تريد تونس لك على صغير صحيح يخلص سموس. ابواب تبيض الطيور في التاسع تونس على الصغير. يعني من ونسة ورقة جناية. وهاي التور شوفونها. هاي فيها هيك ذاب من الباب كذا. ما انخليت بيض. لا تخليت بيض ولا خليت ورق. هاي فيها تاركينها. يلا في امان الله. السلام عليكم. ان شاء الله راح ابدي وياكم هاي جديد ان شاء الله. يلا في امان الله اخواني.